يوصلكم دراري بنات باش تكون فيديو في هذا ال mode الجديد الخوت. المهم انا اول الواصلين في هذا ال mode هذا، اول مرة الخوت كنجي مع ال mode نيشان، ولكن ممكن ان الفيديو ينزل قبل. المهم كلكم كطلع لكم هادي. المهم انا اللي فهمت منه انك خصك تبدا توصل لل heroic، كل مرة توصل لل heroic. ودابا ال plan اللي واقع لي انا راني واصل لل heroic، هانتوما واصل لل heroic وما محسوباش ليا. هذا هو ال plan اللي واقع لي انا. المهم الدراري، عندكم ما تنساوش ال like او تفعلوا الجرس لكم كاع الجديد الخوت، او خليكم على الفيديو. المهم انا خديت هاد الشخصية هادي، خديتها واه كتشبه لسميتو مليار، والله الا كتشبه له، اقسم بالله. انا عاد لاحظت حيت يلا خديتها دابا. شو النهار الاول في ال mode شحال من واحد نازل. okay نجربوا الشخصية دي battle royale، ما جربناش battle royale الخوت، نمشيو نجربوها في Clash Squad. بسم الله، لا عدو امامنا ولا خلفنا ولا في la zone ديالنا. المهم الاسلحة فهمتي. okay نتيريو هاد الشخصية هادي نشوف اش كدير. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة شيف بلاي، عدت لكم بحلقة جديدة من الله ينعل دين امك، بغيتي نعرف اش كدير، الله يحفظك مصيبة. صباح الخير. صباح الخير مساء. انا مقودة علينا وانا مقودة عليا وانتم مقودة عليكم. صباح الخير. نحن نركب عليه طيار نلعبوا غير بالسبورت. صباح الخير مساء حلوة. شنو الحلم ديالك بعدا؟ وحنا خويا بغينا نمشيو للامارات. okay بعد عناء طويل عرفت بان هاد الشخصية هادي الا دخلتي la zone ديالها كتشدك بالشبكه وكتدمجك. وفين جا المغرب؟ افريقيا. اش هذا؟ اش كدير انت تما؟ والو والو. اش هذاك اللي حكي تما؟ عرق السوس. لا حول ولا قوة الا بالله. First blood. Help me! Help me! Help me! Help me! Double kill. Help me! Little mom, fucking around at you right now. Ain't telling me! Huh? Equipment. kill. كيف. ما تنساش تفرجنا abonner وتشارك و subscribe partager وفرقوا بعضياتكم وعمل like وعمل dislike وعمل ديك وبرك على هذا، فهمتي؟ فلهذا نورتي. عندكم ما تنساوش ال like الدراري وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد الخوت. والله الا الخوت من 7 الصباح حتى 10 دابا الخوت وانا كنمونطاجي. المهم دعمونا الدراري و تهلاو.